Hi guys. هاي من وين؟ ما قاعد، ما قاعد انت قاعد. Yeah, what's up, man? حتى ما خله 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 خله، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله، خله خله خله، خلاص، بسم الله. ناقش فيكم علي. ايه اقعد بس، حط شوي دياي الله يخليك. لا حبيبتي، ولا يجرؤون اصلا يمدون ايدهم على الاكل. لازم انا اكون اول واحد. اي نعم اي. قاعد يقول هذا. اي. اي حجي. حبيبتي ماشي. حجي، لا بالمرة الحين اكبه على راسك. ايش خليك خوش ولد. قاعد يلا زحلوت ريال عمره 180، قاعد تقول لي حبيبي عرفت على وجهي وعيب عليك. إيه، اضحك اكل والله. من انت من احنا تقول اللي عمره 180 سنه؟ 200، انت من يقول 200؟ لا، من يقول 200؟ احترم نفسك. احترم نفسك اللي يمك. لا، انت اللي حتى لازم بس تحترم يلا. نفسك. لا، صدق عاد. يا قاعد تحكي وياك انت بعدين، لا. يقول ديناصور. لا لا. يقول ديناصور والله. انا قلت 200 عمره ما شيء. أبي لا، غدا ناكل، اقعد. هو قاعد يقول 200. اي ما يخالف، هو قال 200، هو ما اشر علي انا 200، هو اشر عليك انت اللي قال 200. يعطيك خصم 180 يصير. ليش انا ودع؟